جبت العيد. كارثة، سويت كارثة، كترت. Hi guys، كيفكم؟ هلا تكونوا تمام. مثل ما شفتوا في العنوان، اليوم راح اساوي الميك اب تبع بيسان اسماعيل. والله هالبنت حلوة كتير ومزيانة وفنانة، وكمان يعني عندها صوت مرة حلو. So guys، إذا بتحبوني ما تنسوا تبعتوا هاي الفيديو لبيسان، أتمنى إنه تشوفوا. فاليوم راح نقلدوا ميك اب تبع بيسان، واليوم انتم راح لازمكم تقيموا، وأنا راح أقيمه معاكم كمان. الفيديو شفته على التيك توك، راح أقلد نفس الميك اب تبعها. Disclaimer، المنتجات ما راح يكونوا نفسهم، ما عندي القدرة إنه اشتري الميك اب تبعها كلهم، بس عندي ميك اب عادي. So يلا نبلش. أول شي بتشوفوه إنه هي بتسوي skin care، فراح نسوي skin care مع بعض. رتب تبع الوش. دايما لما أسوي الميك اب لازم دايما نسوي هالحركة، الحركة علمتها لي خبيرة في الميك اب و skin care. دايما لما تعملوا مساج لوشكم دايما هيك بالجهة هذية وهيك بالجهة هذية، دايما لفوق. إذا عندكم القواشة بيكون أحسن. عندي هاي الكريمة تحت العيون، ما أنصحكم تشتريها لأنه ما تسوي النتيجة، ولازم نرطب هاي المكان عشان نساوي الميك اب. عندي آخر كريمة بحطها، وهذه تساعد إنه ترطب الفم. تدا ما شاء الله. كملنا skin care. وأول شي تعمله هي بعد skin care تمشط حواجبها. يلا نمشط حواجبنا. بتبدا بال foundation، فراح نبدا بال foundation. انا مش متعوده انه اسوي ال foundation صراحه، نوع من ال BB cream. فعندي انا نوع ايش بل ال BB cream دايما تبع Estée Lauder. Okay، راح نحطه على وشنا. عمل راح احطه هيك، هي بتسويه مثل كريمه عادي يعني، بس هذا حاسه انه هذا too much. Oh my gosh، my God، الله، ال finish يبين احلى صراحه في ال cam، ولكن في الحقيقه مو حلو. وحاسه نفسي هيك مش عارفه. انا اذا كتبت تبع تيم بارتون عرفتوها غلطت. فهلا راح احط مثل ما هي حطت شويه، بظن انه هو غامق شوي، هذا تبع كيكو. راح احطه في الاماكن اللي هي حطتها، لانه انا ما عندي ال pencil مثلها. mini sponge، وراح نعمل هيك، راح اعمل. انا بكره ال foundation، بكره ال foundation، ما يلبق لي، حاسه انه ما يلبق لي ال foundation، اي نوع من ال foundation حسيت انه ما يلبق. كمان ال step الثاني او الثالث then هي تحط كمان concealer. So راح نحط ال concealer. Concealer افتح شي عندي لانه في الشتاء لون بشرتي يولي فاتح، ندمج. بوند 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 بوند. طلعت لي شفرة. Wow، أول مرة بشوف حالي هيك. حتى حمرة لازم أحط حمرة مثلها، بس أنا ما عندي الحمرة اللي بتتنحى مثلها هي، فرح أحط حاليا الحمرة وراح تفهموني ليش. مثل ما هي حطتها هيك، هي أكيد حطته. Oh my God، شو هاد؟ أكيد هي حطته ما أحسن. Okay، questo non lo metto in dubbio. بعد ما حطت هاي الحمرة حواجبها بالجل بتطلعهم لفوق وكمان تشيحهم. Okay، هذا اول حاجب. ظابط معي هاي الميك اب، مش ظابط معي. انا حواجبي مو مثل حواجب بيسان، اذا بشيعهم هيك يصير مثل Grinch. اجففهم مثل هي ما عملت. Okay، عشان لازم اسوي هالفيديو لازم اكون يعني صريحة معكم، فراح اخلي هيك حواجبي. الشكل تبع حواجبي مو مثل الشكل تبع حواجب بيسان، بتخليهم هيك straight. Oh my God، حاسه روحي Grinch، صرت بحواجبي هيك Grinch. I'm not kidding، okay. تسوي ال contouring، راح ما بعرف اسوي ال contouring، لازم احاول اسويه مثل هي تسوي. اول مرة راح اسوي ال contour، مش مستانسة اعمله. Oh my God، الفولار رح يكون اصعب. اوه حسن بعرف. Oh my God، كترت كترت. هو هيك انا بحس روحي جميلة، مش عارفة حسيتوا انه مش ظابط، بس يعني هيك حلو مثل كيف انا بساوي. تبعها هو makeup no makeup، ولكن شوفوا guys انه انفي في الكاميرا بحسه هيك ولا هيك حلو، بس يعني في الحقيقة مش حلو مثل ما تشوفوه في الكاميرا. نقصد على وشي، ما بقصد ولا شي في البنت، بس حاسة انه ضربت حالي. بس في الحقيقة مو مثل في مش عارفة كيف اقول لكم. في الحقيقة والله ما يبين مثل في الكاميرا. في الكاميرا حلو، بس في الحقيقة مش عاجبني، يعني مش حلو. شوفوا بشوف حالي هون في الكاميرا حاسة روحي professional، بس لما اشوف حالي هون قدام يعني المراية، oh my gosh. Okay رح خلي هيك الانف، لانه يعني حسيت انه هيك بلش يصير عادي. شوفوا oh my God، اول مرة بعرف بسوي هيك contouring. اللي بعده هي بتحط blush، بس بتكتر من blush كتير blush. رح احط blush مثل ما هي حطت، هي حطت من الاول blush كريمي. انا عندي هاد ال blush، بعدين هي بتحط ال blush مثل هيك وتحطه هون في وشها. يا ليش ما بيمشي؟ استغفر الله، كارثة، سويت كارثة. اوه حطيت، هي حطت في الخدود وحطت في انفها. حاسة انه جبت العيد. اوه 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 wow، blended. Oh my God، مستحيل اخرج هيك، مستحيل ما يبين. يا الله ليش ما يبين؟ ولكن شوفوا كتير blush ويبين عندي خدود. Wow حلو. من اخر ال step اللي بتسويه هي انه تستعمل ال highlighter وتحط مش اعطي لمعة للخد مثل العادة. كترت، بتحط ال highlighter هون، ممكن for the cheekbone. كارثة، انا كأنه هاي الميك اب حلو عليها، اكيد مو نفس ال shade، اكيد مش عارفة ما نشبهه بعض وهيك، ولكن حاولت انه اسوي نفس الطريقة، ولكن اذا انا بسوي ميك اب مثل هيك مش عارفة انا في oh my God. بعد ال highlighter شوفوا قولوا لي شو رايكم، لانه انا هيك في الفيديو يعجبني، في الحقيقة اقل، ولكن حلو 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 صراحة حلو. هي بتحط ال baking powder مثل ما هي بتحط تحت العيون، تحت العيون ال powder هيك باش تعمل fixing. Okay لازم اتعلم اسوي الميك اب. من اكتر شي بحبه هو ال eyes. راح احط هيك brown eyes، رغم بكري سويت ال contour لل eyes من هيك كرتون مش عارفه. اسوي blush تاني. Okay okay عندي هال blush. Oh my God عجبني اللون اللي هي حطته. نهار هيك مسكيرة. عيوني wow. ممكن اعيش في بلد اوروبي مو متعودة على الميك اب هيك، شو بيطلع عليها بس عليا ما يطلع. Okay شفت انه بيسمى تحط ايلاينر، ولكن تحط المسكارا. I like it. الإفيه عملت هيك كأني عاملة filler، ولكن مش عاملة filler. شايف ترى gloss بتساوي ال contour التمي هادي، يعني عندها مش عارفة كيف أقول لكم إنه تحط setting spray. ما عندي هلا setting spray، ولكن هاد هو الميك اب تبع بيسان. يعني تبع ميك اب بيسان جميل. بعرف انه ممكن انا يعني سويت هيك شي غلط، شخصيا مو من النوع اللي بحط هيك ميك اب، ولكن oh my God اكتر شي عجبني في الميك اب تبعها هو التم. كنت بتخيل انه لون مثل هاللون بيطلع عليا، لكن صراحة يطلع عليا وكأني هيك عاملة filler، ولكن انا ما عاملة filler. شفتوا يعني بتعطي هيك يعني effet naturel. قلت لكم القبل وبعد. يعني هذه هي الكركبة. okay حبايبي، ان شاء الله يكون عجبكم هاي الفيديو. اتمنى اذا عجبكم ما تنسوا تحطوا like و subscribe تشتركوا. لازمكم تتذكروا انه اذا وصلنا في اقل من عام ل 200,000 متابع ان شاء الله رح اتبرع بنقودي كاملة تبع اليوتيوب. يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا تتابعوني على قنواتي الثانية على الانستغرام واليوتيوب واشياء واشياء عادية ده وبس. شفتي مديق ال foundation، شفتوا الحبوب اللي قاعدين يطلعوا؟ طب.